واش راكم؟ J'espère راكم ملاح. معكم avec nouvelle vidéo، ان شاء الله يا ربي حتعجبكم. اليوم حبابي جبت لكم واحد التحلية اللي انا تعجبني بزاف ومقاديرها خفاف، زعما غير avec deux yaourts هكذا flan caramel ديروها. Donc هنايا كيما راكم تشوفوا حبابي، عندي deux flans caramel، عندي كاس تاع poudre chantilly، عندي شوية حليب وشوية la vanille. نبدو باش نديرو la crème، من بعد نكملو les étapes تاع la recette تاعنا. Donc هنا حبابي نرفد هاد الكاس تاع la poudre chantilly، نديرو هنايا هكذا، ورايحه نرفد هادو هذايا flan caramel بيه بالكراميل تاعو، يعطيني نكهة. الناس اللي يحبوا le goût caramel يجي شحال هايل. وإلا عندكم تاني l'extrait تاع الكراميل تقدروا تزيدوه، يزيد يعطيكم تاني بنه هكذا. واللي يحب الذوق تاع الشوكولا، ما يحبش، كاين اللي يحبوا بزاف الذوق تاع ال chocolat، surtout البنات يحبوا بزاف الشوكولا، منهم انا autant que femme، كاع les femmes يبغوا الشوكولا. ما كاينش المراة اللي ما تبغي الشوكولا، تبان لي bizarre انايا. كاين بزاف يحبوا الذوق تاع الشوكولا. اللي يحبوا الذوق تاع الشوكولا تقدروا ديروا avec deux yaourts crème dessert chocolat، يا دانيت ولا crème dessert chocolat عادي ولا دانيت. دانيت تجيكم خير في هاد la recette هادي. تعوضوا هاد le flan caramel بال crème dessert chocolat ولا كيما قلت لكم دانيت. هنا ندير لها شوية la vanille تعطيني le goût هنايا. هنايا la chantilly، انا ننصحكم la poudre chantilly ما تشروش تاع البوايط، شرو تاع الميزان خير، عند اللي يبيعوا بحال لوازم الحلويات، يبيعوا هذوك الصوالح تاع الكاطو كاع، شرو عندهم، تجيكم رخيصة ومشحال مليحة وتجيكم بزاف. كيما اني 1000 خرج لي deux verres كيما هاك، زعما تجيكم quantité كبيرة. نديرو شوية حليب، ما نكثروش الحليب خاطش بغيت la crème تاعي تجيني épaisse هكذا، même pas ربع تاع الكاس، غير هكذا قيس. هنايا واحد زوج مغارف كبار تاع الحليب. دوكا انا راح نخلطها، من بعد نشوف الا دوكا صبتها خرجت لي القوام اللي نحبو انا نخليها هكذا. الا صبتها جرات لي نزيد لها la poudre chantilly. الا صبتها ثقالت ثقيلة بزاف نزيد لها غير الحليب غير بشوية حتى نصيب القوام اللي نحبو. بصح في الاول بدو غير بشوية حليب، وبعد نتوما une fois تتخلط لكم شوفوا كيفاش. انا راح نديرها هنايا بال fouet، نتوما الا ما عندكمش ديروا بال batteur، معليش، كي ال batteur كي هذا كيف كيف. Donc هنايا راح نبدا نخلطها غير هكذا بشوية، نوريكم. بدا تخلط لي غير هكذا بشوية، من بعد نزيد لها كي يتجانس لي هاد la poudre chantilly باش ما تقعدش هكا تروح في الهواء. كي نسيبها تخلطت لي نزيد لها في la vitesse من البداية حتى تولي لي une crème. وهنايا شوفوا حبابي كيفاش ولات لي la crème تاعي تتضاعف، يتضاعف وتولي plus claire. كانت في الاول شوية marron بهذاك الكراميل تاع ال flan، من بعد une fois تتخلط bien خلوها هنا، خليتها environ 5 minutes هكا 5 دقائق وهي تتضرب. شوفوا كي تولي، وما زدتلهاش، زدت لها كيما نقولوا نص مغرف تاع الحليب، ما زدتلهاش زعما بزاف، نص مغرف كبيرة، تسمى environ ديروا 3 مغارف تاع حليب، تاع الحليب الكبار، المغارف الكبار تاع الماكلة، ديروا 3 مغارف معاها. Parce que علاش هي c'est vrai que كي نديروا كاس شانتيي نديروا معاها كاس حليب كيما نقولوا كاس بكاس، بصح هي لا لا، parce que le flan هذاك راه déjà كيما نقولوا هو déjà liquide، وزيد بزيادة هذاك ال flan فيه الكراميل، معناتها هذاك الحليب اللي نديروه راه déjà في هذاك ال flan، تسمى ما يشقاش ديري، نقولوا ما يشقاش ديري كاس تاع حليب، parce que لو كان ديري كاس حليب هذوك زوج كيسان. هذوك deux pots plutôt تاع ال flan رايحة تخرجكم liquide، وحنا ما حبيناهاش liquide خاطش ال dessert تاعنا لازم له une crème شوية تكون épaisse. دوك نوريها لكم تشوفوها. شوفوا هنا القوام تاعها كيفاه يخرج لنا. هاي la crème تاعي كيفاش خرجت لي، خرج لكم انا نسحقها هكذا épaisse هكذايا. شو كان كيما قلت لكم ندير لها بزاف الحليب تخرج لي liquide، وانا حبيتها تخرج لي هكذا. دوك هنا واش رايحة ندير، عندي les gâteaux boudoir. هذا الكاطو زعما ساهل وكاع تعرفوه، غير انا نبغي نديرو في رمضان، même في السير الايام هكا في الصيف وكاع حاجة باردة نبغي ناكل هكا حاجة باردة نديرو بزاف. هذا ساهل. شريت انا هادو les boudoirs هكذا. دوك هادو les boudoirs انا ما نديرهمش داخل القهوة ولا نديرهم في ال jus عادي، ال jus اللي نشربوه نطرمبيهم لداخل يجوني بنان، يعطو مذاق بزاف بنين. انا هكا بال jus يعجبوني، اللي ما يعجبوش ال jus يدير حليب ولا يدير نسكافيه ولا ديري قهوة عادي اللي تشربوها. بصح زعما اللي يحبوا la pâtisserie وكاع les gâteaux جربوها بال jus ولا غير تجيكم هايلة، تجيكم شحال بنينه، تجيكم بزاف بنان. نحل ال gâteau boudoir تاعي. شوف اسهل من هذا الكاطو ما كانش، زعما الفنيانه اللي ما تعجز دير تنوض ديرة. نرفد هكا ال gâteau boudoir تاعي، je trempe هاد les boudoirs، je les trempe شوية bien باش يتشربوا لي هاد ال jus هذا هكذا حتى نحسهم كشغل تخللهم. نبدا نستف فيهم، نستف كاع الكاطو تاعي هكذايا. ونبقى ندير في les couches، ندير une couche تاع ال gâteau، une couche تاع la crème، une couche تاع ال gâteau، une couche تاع la crème. ومن الفوق بغيتو تاني تدخلوا له par exemple ديروا des morceaux banane ولا تاع la fraise كيما تحبوا، واش عندكم في الدار ديروا. يجي تاني ب les fruits يجي شحال هايل، يجي شحال بنين، تاني ب les fruits يجيكم بنين بزاف، زعما كيما تحبوا. انا اليوم راح نديرو غير هكذا، ما حش ندير معاه les fruits، وانتوما كيما تحبوا قلت لكم. واللي تحب تاني goût نيسكافي تقدروا هنايا في هاد la crème كي ديروا الحليب ديروا مغرف صغيرة تاع نيسكافي ولا قهوة عادي تاني ديروها مغرف، تعطيها ذوق رائع. اللي يحب يعشق القهوة، اللي يحبوا القهوة، انا ما نحبش goût café، ما نحبوش، نحب هكذا goût caramel. دوك انايا حنبقى ندير قلت لكم هنايا ندير هكا directement، نبدا نستف هكذا فيهم. شايفين لا تبان لكم هكذا. دوك هما مع هذيك la crème من نزيدها من فوق يزيدو يطراو هكذا. سيو ديرو كاع في الفراغ باش كي ترفدو هاد الكاطو، مترفدوش غير la crème وحدها. دوك هنا راح ندير la couche تاع la crème هكذا، نرفد une bonne couche. هادوك لي يبغوا la pâtisserie وهادوك لي sont gourmands كيما انا je suis gourmande، انا نبغي ناكل هاد الصوالح، نبغي la pâtisserie، نبغي تاع واحد يقلل شوية العمر، ديري هاكا الصوالح اللي تبغيهم. انا نكره لي كي يقولوا لي ديري، انا بروحي انا زعما مانيش نشوف روحي سمينه، بصح زعما même لو كان راكي سمينه كولي، حياة وحده، واحد ياكل، ما تخلوش في خاطركم surtout الماكلة، تخلوهاش كاع في خاطركم، غير كولوا الماكلة. انا نقول لكم هكذا ديروا une couche de crème. شوية منها هكذايا. دوك تاني حندير la deuxième couche هكذا. انا جربت واختارت لكم هكا بال jus، خرج لي بنين بزاف. وقراعي تاع ال jus اللي عندكم في الدار، n'importe quel jus، تشينا، cocktail، l'essentiel نتوما حاجة اللي ديروها هنايا. غنزيد شوية jus هنايا غير شوية parce que مبقاليش بزاف. هنا انا رايحة نكمل كاع نسيت هذا من فوق، ومن بعد نعاود ندير la crème ونزوقو بالكاكاو directement، ونقول لكم قراو لي دوك تشوفوا كي نكملو ان شاء الله. انا هنايا بعد ما كملتو درت له كاع الكاكاو كما راكم تشوفوا، زدت له ديك la couche تاع la crème من الفوق كما هنايا الكاكاو. Donc voilà حبابي، j'espère تكون عجبتكم. انا دوكا راح نديرها في الفريجيدير تبرد لي bien، خاطش هي تنتكل vraiment باردة باش تجي اكثر بنينه. وثاني تقدروا ديروه dans des verrines، انا درتو هكا في plat كبير، بصح نتوما تقدروا ديروه dans des verrines، كون تقدروا ثاني ديروه هكذايا، نقصوا شوية الشغل على رواحكم. ولا les verrines خلوها للضياف، حنا راكم عارفين حنا راه عمرنا ما نديروش، بصح للضياف نديرو معليش، حنا l'essentiel ناكلو ونذوقو. و donc نقول لكم دوك ان شاء الله كي يبرد لي حنقطع منه ونوريكم النتيجة تاعو من الداخل كيفاش يجي. قعدوا معايا يا حبابي. بعد ما برد لي ال dessert تاعي، شوفوا هذوك الطبقات يخرج لكم بنين هايل. انا راني ذقت منه والله غير هايل بزاف بنين، ويجي بارد، زعما حاجة باردة هكا نبغوا حنايا الحاجة البارده في الليل. Donc نقول لكم خواتاتي جربوه، ومقاديرو زعما بزاف سهلة وبزاف رخيصة، ما يطلبش حاجة زعما غالية ولا، وديروا هكا تخرج لكم. شفتوا غير ثلاثة تاع les paquets هذوك الصغار تاع les boudoirs، خرج لي un plateau كبير يشد لي هذا يومين ولا، surtout لي افراد عائلتها قلال. نقول لكم حبابي انا نخليكم بهذا الحلو ان شاء الله، ان شاء الله ايامكم تكون كاع حلوة ونكون خفيفة انا عليكم. واللي مازال ما اشتركتش في القناة نقولها اختي العزيزة اشتركي، مرحبا بك، وما تبخلونيش ب les likes. ونقول لكم تهلاو لي في روحتكم، à la prochaine vidéo ان شاء الله، على خير.